فاستجب لي يا مخلص وخلصني. إن طبيعة الشرب التي لا جسم لها تمجدك بتسابيح لا تنقطع. والسرافيم ذوي الستة الأجنحة يرفعونك بأصوات دائمة. وكل جند الملائكة يحمدونك بنشائد مثلثة التقدير. فإنك قبل كل شيء أيها الآب الحق، ولك ابنك الأزلي معك. وتحمل روح الحياة مساويا لك في الكرامة، فتظهر أن الثالوث غير متجزئ. أيتها البتول الكاملة القداسة أم الله، ويا معاين الكلمة وخدامه. يا جميع أشواق الأنبياء والشهداء، بما أن لكم الحياة الخالدة، تشفعوا فينا كلنا بلا انقطاع، لأننا جميعا في الشدائد، حتى ننجو من ضلالة الشرير، فنهتف بنشيد الملائكة. قدوس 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 أيها المثلث التقديس، ارحمنا وخلصنا. آمين.